السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على القناة. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي ندير واحد الطرطه هي معروفه في الجزائر، طرطه بالكونفيتور اولا بالمربى. كتجي غزاله بزاف واكثريه يعني العجينه. غادي تشوفوا الطريقه ديال هاد الطرطه من الاول حتى الاخر. نتمنى انها تعجبكم. الا عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك الفيديو وما تنساوش تعليقاتكم زوينه في اسفل الفيديو. اذا على بركه الله غادي نبداو اولا بالعجين. هنايا ما عنديش يعني شي مكونات كثيره. كاين هنا بيضه وحده واصفر بيضه. عندي هنايا 200 غرام السكر وخنشه السكر فاني. عندي هنا 250 غرام ديال الزبده، وهنايا كاين 420 غرام ديال الدقيق مع نص معلقه صغيره ديال الخماره ديال الحلوه. اذا اول حاجه كنبداو بها وهو العجين، يعني دغيا كيتصايب، يا اما ديروه في مولينكس في روبو بحال هذا، اولا ديروه في مولينكس اللي يكون عندها الكاس نتاعها عريض، ماشي داك الكاس طويل اللي كنديروا فيه العصير. اذا اول حاجه كنبداو بها وهي كنضربوا هذيك الزبده اللي تكون بحراره المطبخ. ضروري ما تكون الزبده لينه. الا كانت عندكم قاصحه جبتوها من الثلاجه تقدروا دوزوها واحد شويش في الميكرووند باش يعني غير كطرى ماشي تذوب، ما خصهاش تجي دايبه صافي. وكنزيدوا عليها السكر وكنضربوها لمده ديال 2 دقائق بحال هكا، يعني بسرعه. في الاول كنبداو غير بشويه، في التالي كنطلعوا السرعه. من بعد كنزيدوا هذاك اصفر البيضه وبيضه كامله وتنكملوا في التضرب لمده دقيقتين. عاوتانك مره اخرى. هنا منين تجمع لنا داكشي ولا كريمي، دابا غادي نزيد الخماره ديال الحلوه اللي قلت لكم نص معلقه صغيره، يعني 4 غرام ماشي اكثر، ونزيدوا الدقيق. بالنسبه هنايا غير بين قوسين الدقيق. الا ما كانش عندكم الزبده، انا درت هنا زبده نص ملحه يعني دومي سيل. الا ما كانت عندكم الزبده مسوسه ديروا واحد القبصه د الملحه مع الدقيق منين ديروها في هذه المره هذه في هذه المرحله هذه. اذا صافي هنايا كنبقاو نضربوا حتى كتجمع لينا العجينه. ما خصناش ندلكوها مزيان، غير تجمع يعني صافي يتخلط هذاك الدقيق والزبده والبيض مزيان. وكنحيدوها من هاد سميتو من الروبو، وكنحاولوا اننا نكونوا واحد الكره، يعني ما ندلكوهاش. ما غاديش تجي مدلوكه لان بحال بات سابلي. وغادي ندير واحد شويه دقيق فوق البلون تاع العمل ولا البلون طرافاي. وكنقسموا هاد العجينه، كنحيد واحد الطريف، يعني كنخلي النص الكبير وكنحيد غير واحد شويش، يعني غير ثلث ديال العجينه كنحيدو. كنحتفظ به، غادي تشوفوا في الاخير علاش غادي نحتفظ به. اذا هاد الكميه هذه اللي بقات انا درتها بين 2 بلاستيكات باش ما تلصقليش فوق البوطاجي، وغادي نطلقها بالمدلك. هنا غادي نطلقها تقريبا على حسب القطر ديال البلا اللي غادي ديروا فيه اولا الطاوه اللي غديروا فيها هاد الحلوه. بالنسبه هنايا انا شعلت الفران، درتو كيسخن على 180 درجه، شعلته الفوق والتحت كيسخن، لان هاد الحلوه هادي اولا هاد الطرطه دغيا كتوجد. يعني بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ما يديروا جاش يضيف على غفله وما عندهم ما يصايبوا، هذه كتصايب دغيا. يعني وما فيهاش مكونات كثيره كما كتشوفوا، يعني كلشي كيكون في الدار. هنايا المكون الاساسي ديال هاد الطرطه باقي ما قلتوش لكم، غادي نقول لكم من بعد ان شاء الله منين يجي وقته. هنا كنطلقوا بحال هكا بالمدلك حتى كنشوفوا باننا عندنا ديك العجينه اللي بغيناها، ما كتكونش رقيقه بزاف ما كتكونش غليظه، يعني هذه كتجي شويه السمك ديالها غليظ على ديك الطرطات اللي كنديروهم عاديين. انا المول غادي ندير في هذا، نتوما تختاروا اي مول بغيتو. غادي نحاول نقاد القطر. هنايا انا هنا درت ديجا شويه الزبده غادي باش ندهن بها هاد المول. غندير الزبده ونرشو بالدقيق باش ما تلصقش ليا لا طارت ديالي صافي. وغادي نحاولوا اننا نهزو هاد الكيكه او عفوا هاد العجينه. بالي مع الكيكه حيت كنت غادي ندير كيكه ودرت طرطه. غادي نهزو هاد العجينه غير بشويه، يا اما نهزوها بديك البلاستيكه ونقلبوها، يا اما نهزوها بالمدلك ونقلبوها في سميتو، لانها
كما قلت لكم شويه غادي تعذبكم الا هزيتوها غير هكاك بيديكم، ما غاديش تقدروا. يعني من الاحسن اما تعاونوا بهذا البلاستيك اللي طلقتوه فيها، او لا بالمدلك تقدروا تلووه على المدلك، ولكن من الاحسن ديروا هذه الطريقه هذه احسن لكم، باش يعني متاكدين من انه ما غاديش تهرس. صافي وكدوزوا المدلك بحال هكا على الجوانب ديال الطاوه باش كنحيدوا هذاك الفائض اللي كيكون. صافي ومن بعد كتقادوها نتوما على حسب المول اللي عندكم. انا عندي هذا كبير. كتبقاو تقادو بيديكم دوك الجناب بحال ما هكا. صافي الا كان خاصكم شي طريف شي جهه كتقادوه، كتزيدوا من هنا تنقصوا من هنا. المهم نتوما راكم مولفين ديروا بحال هاد العجينه هذه. صافي انا غادي نكمل بحال هكا نقادها، ومن بعد غادي ندوزو المرحله المواليه كما قلت لكم اللي هي مهمه واللي ما ذكرتهاش في الاول لانني خليته على جنب. صافي هنايا غادي نطلق هذه ونخليها على جنب. هذاك الطرف اللي خليته قبيله قلت لكم داك الطرف الصغير خليته انا غادي نطلقه بحال هكا في نفس البلاستيك اللي طلقت فيه العجينه الاولى، وغادي نخليه على جنب لاني غادي نحتاجو باش نزين به هاد لا تارت. صافي كنطلقوها ومن بعد كناخذوا اللي قلت لكم يعني المكون المهم وهو الكونفيتور او لا المربى. انا هنا غندير ديال المشماش، تقدروا ديروا ديال التوت او اي كونفيتور بغيتو. هنايا انا درت 4 المعالق كبار او لا 80 غرام ديال الكونفيتور. ما تكتروش بزاف حيت الا كثرتو غادي تجيكم حلوه بزاف، ومهم هي كتجي غير المذاق كتجي معلكه من الداخل كتجي زوينه. المهم هنا بالنسبه لهاد الكميه هذه انا درت 4 المعالق كبار 80 غرام ديال المربى اولا ديال الكونفيتور. انا درت المشماش حيت الاغلبيه في الدار كيبغيو المشماش. هي بالفخاز اولا ديال التوت كتجي زوينه، منظر زوين حمار، وهذه مهم كتجي منظر زوين. ولكن بغاو لي ديال المربى درت لهم ديال لابغيكو. فوالا كنخليها بحال هكا على جنب كما شفتوا بحال ما هكا. وغادي ندوز بهذوك الطرف اللي خليته كنقطع بالجراره بحال هكا. الا ما عندكم الجراره تقدروا تقطعوه بموس يكون ماضي. ديك الجراره غير باش كيجي الشكل يعني كيجي مزوق زوين. صافي وكنهزو دوك الاشرطه كنهزو داك الطرف الاول وكنديروه اولا كنبداو في الوسط. ضروري ما نبداو بالوسط ما نبداوش بالجنب، كنبداو بالوسط ومن بعد كنديروا في الاطراف. نهزوها هي بشويه واخا تهرس لكم ماشي مشكل، تقدروا تعاودوا تلصقوها. مهم باش تهزوها باش ما تهرش لكم. صافي بحال ما هكا وكنحطها هنايا في الوسط. كنخلي داك الفائض معليش ماشي مشكل، اما تحيدوه وتزيدوه على العجينه الاخرى او لا تخليوه حتى الاخر وتجمعوهم مره واحده. صافي كتمشيو بحال هكا كديروا دوك الخطوط على شكل افقي ولا عمودي. المهم اعتذر ما عرفتش واش افقي ولا عمودي. ديروا بحال هكا و صافي نكمل بحال هذا الشكل هذا يعني. وغادي نبقى نحيد داك الفائض ديال العجينه حتى كنكمل ندير دوك الخطوط. انا هنايا جاوني 6 ديال الخطوط في هاد لا تارت هذه اولا 6 الاشرطه. نتوما على حساب العرض ديال الطاوه اللي غادي ديروا فيها هاد لا تارت. صافي كتبقاو غاديين بحال هكا كتقادوا العرض اللي بغيتو نتوما ديال دوك الشرائط رقاقه ولا عرض كيف ما بغيتو. كنبقاو غاديين بحال هكا حتى كنساليو الدوره ديال اولا العرض ديال هذيك لا طارت اللي عندنا. كما كتشوفوا انا كنحاول نهزها هي بشويه ونحطها باش ما تهرش. في حاله ما الا تهرست ماشي مشكل حيدوها ولا لصقوها لانها كتلصق بسهوله فيها الزبده ما غاديش تعذبكم. بحال هكا تهرسات ماشي مشكل. انا غادي نحاول يا اما نهزها بحال هكا بشويه بشويه او لا ندير واحده اخرى. هنا غادي ندير الجهه المعاكسه او الجهه الاخرى، وغادي نبدا دائما بالوسط بحال ما هكا
كما كتشوفوا. وغادي نكمل البقيه ديال العجينه وديال لا طارت حتى كنغطيها مزيان، وكيجيو بحال تقريبا بحال المربعات اولا معينات. صافي كما كتشوفوا كنحيد دوك الزوائد اما بالمدلك اولا بالجراره اولا بالموس، المهم نتوما وداكشي اللي تبغيو نتوما اللي يجيكم ساهل. تقدروا حتى بالمدلك دوزوا بحال هكا في الفوق وتحيدوا دوك الزوائد كامله. صافي هنا كندخلها الفران على الطيب على درجه حراره 180 من الفوق والتحت. انا شعلته لانه الفرن كهربائي، كنديرها طيب تقريبا واحد 20 دقيقه، المهم على حسب الفرن ديالكم. ومن بعد منين خرجتها خليتها تبرد، زينتها بسكر كلاصي كما كتشوفوا. كنقدموها بالصحه والراحه، كتجي فعلا زوينه وغزاله وتستاهل التجربه. يعني اكثريه العجينه كتجي مرمله. تقدروا تستعملوها في اي طارطه بغيتو. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم عجبكم، نتمنى انني مكونش طولت عليكم. نخليكم مع هذا الفيديو، نقول لكم صحه وراحه، تهلاو في ريوسكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.